الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الأحبة، أيها المعتكفون، وصايا للمعتكف. المعتكف ما اعتكف إلا لأجل أن يحقق مقصد عظيم، وهو تقوية الصلة بالله سبحانه وتعالى، ومحاسبة النفس، ومراجعة القلب والأعمال ونحو ذلك. ولذلك ينبغي أن يحرص على كل ما يحقق هذه الغاية وهذه الأهداف، أن يحرص عليها، وكل ما يعوق بينه أو يحول بينه وبين تحقيقها أن يحرص على التخلص منه واجتنابه. فمن الوصايا للمعتكف أنه يحرص على الانفراد في معتكفه عن الأهل وعن الناس حال الاعتكاف، ليتحقق المقصود من الاعتكاف كما سبق، إلا فيما لا بد منه كالاجتماع للصلاة، الاجتماع للسحور أحيانا أو الفطور، فلا بأس. لكن يحرص على الانعزال عن الناس، كما يقول ابن رجب رحمه الله في مقصود الاعتكاف هو قطع العلائق عن الخلائق والاتصال بخدمة الخالق. هذا هو المقصود من الاعتكاف، وكلها أيام معدودة ويخرج ويرجع إلى حياته الطبيعية. وأيضا يستحب للمعتكف أن يشتغل في هذا الأيام وهذه الساعات بكل عبادة تقربه إلى الله سبحانه وتعالى. أين يجد قلبه فيحرص على هذه العبادة، سواء كان وجدها في الذكر، في صلاة، في استغفار، في قراءة قرآن، في تسبيح، في تعلم، تعليم، في كل ما يجد قلبه فيه فيلزمه ويكثر منه لعل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منه. كذلك يجب عليه اجتناب أو يتأكد عليه اجتناب المحرمات، الغيبة والنميمة، وهي محرمة طوال العام، لكن يتأكد في حق المعتكف حتى يخرج من اعتكافه إن شاء الله وقد تحقق له المقصود من هذا الاعتكاف، أن يجتنب كل ما لا يعنيه من قول أو فعل يشغله عن اعتكافه. من الملاحظات على بعض المعتكفين، يعني يحرص بعض الشباب المجموعات كمجموعات يعتكفون جميعا في مسجد واحد، ويكون فرصة للخلوة، نتعرف على بعض زيادة وسواليف وأحاديث ويتجاذبون أطراف الحديث، وهذا شك أنه في مقصود الاعتكاف. فإن كان الاعتكاف مع المجموعة سيعوق يحول بينك وبين تحقيق مقصود الاعتكاف، فحاول أو احرص على أن تعتكف لوحدك. لكن إذا كان اعتكافك معهم سيعينك على تحقيق مقصود الاعتكاف، مثل تراجم عن القرآن، يحث بعضكم بعضا على الاجتهاد، فهذا طيب. المقصود أنه الحرص على المجموعة إن كان يحقق مقصودا طيبا فهذا طيب، وإن كان يحول بينك وبين تحقيق مقصود الاعتكاف فحاول أنك تبتعد عن هذه المجموعة. من الملاحظات أيضا بعض الناس يترك أهله وأولاده ويترك والديه مع حاجتهم له، فهذا لا شك أنه خاصة إذا كان سيعتكف في مكان بعيد. بعض الناس يذهب إلى مكة والمدينة ويتركهم، لا شك أن هذا غير محمود. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت، كما جاء في سنن أبي داود وغيرهم. ولذلك العلماء يختلفون هل يشترط إذن الوالدين للاعتكاف دل على تأكد حقهما، وأنه حقا قد يقدم على الاعتكاف في بعض الصور وبعض التفاصيل التي ليس هذا محل ذكرها. أمر أخير أيضا أختم به، وهو بعض الناس قد يترك عمله ويترك وظيفته والواجب المكلف به وكي يعتكف، وهذا تصرف غير سليم. فليس من العدل أن الإنسان يترك أمرا واجبا عليه ليؤدي سنة ومستحبة، خاصة أن هذه السنة كما سبق أنها قد تتحقق لمن يعتكف في الليل مثلا، أو يعتكف أيام الإجازة جمعة وسبت، أو في أيام العشر الأخير بعد ما تنتهي الدوامات. فالمقصود أن هذه السنة قد يحققها الإنسان في أوقات لا تتعارض مع دوامه وعمله ووظيفته، فهذا أمر ينبغي العناية به والحرص عليه. هذا ما أحببت إراده، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من الصائمين والقائمين والمعتكفين، أن يتقبل منهم جميعا صالح الأعمال، وأن يجعلنا ووالدينا وأحبابنا وأزواجنا وذرياتنا من المعتقين من النار في هذا الشهر الكريم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. والله أعلم وأحكم، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد.